مرحبا اصدقاء، شلونكم؟ اليوم جبت بشة. هنا بكندا طبعا قليل بشوش، يعني بشوش مال العراق. هنا بكندا احنا عندنا بشوش مال العراق، يعني مال العراق مو مال الخارج. يعني اليوم جبت وحدة. شلون بشة، حجمها بقد البطة. طبعا احنا نسوي هيك البشة او البطة، يعني البطة او البشة او الوزة، نسويها نخلي جواها كشمش ولوز وجوز، لوز وبصل وبهارات وبصل وتمن، ونخيطها، نخيطها بإبرة وخيط. هذا الجدر وهاي البطة، هذا جدر خاص، جدر وبطة. بشة بشة. شوفوا مخيطة بعضها، مخيطة بإبرة وخيط. أكبر خياط ما يعرف يخيط هيك. فأنا أحب البصل وفوقها أحب البصل والكشمش، زاد عندي فخليته ويا المرق، أحب يكون ويا المرق. طبعا بيها جناحات ورقبة وجناحات تجي وياها. وشكرا للمتابعة.